المغاربه بصحتهم، وكيديروها ثم نروح نتفرج في المغرب وعادي، وما عندي حتى مشكل مع المغاربه. انا عندي المشكل مع المسؤولين هادو اللي عندي المشكل مع المسؤولين هادو والناس اللي تسني برك. Parce que اليوم نقرا في les commentaires، انا زعفان، الناس اللي تحب بلادها زعفانه، ولا يقول لك قرار سيادي. Commenter انت واش من قرار سيادي خويا العزيز؟ دوك فهمني، اذا انت يا كجزائر، كدوله اكبر دوله في افريقيا والتاريخ والجغرافيا وكاع، ما تقدرش تدخل في الكواليس تاع افريقيا وما تقدرش تواسي تحشر معاك بلدان افريقيه باش تدي شرف استضافه هذه Coupe d'Afrique، اذا ما احنا ما كان والو يا خويا. المسؤولين هادو، اخرج المسؤولين هذا الكره، قلنا شوف يا ايها الشعب الجزائري، عندنا منشات وكلش، ما عندناش الكولاسه وما عندناش هضره في l'Afrique، وداوها المغاربه وبصحتهم، ودوكا راح نخدموا القدام ونديروا خير وندخلوا الكولاسه ونديروا معارف في الاتحاد الافريقي. يا خويا اخرج مسؤول قلنا هكذا، نقول له هاوليك حقك، ربي يعاونك ورانا معاك وان شاء الله نوصلوا. بصح باش هكذا بدلنا الخطه والاخر، تبقاو تتبعوا هكذا تحشوا الناس، ما راح توصلنا الى اي شيء هذه العقليه يا خوتي. كيف كيف كيما قلت لكم في البريكس، كيما في هذه كيما في هذه، ما كاش مسؤول هكذا يخرج يقول يا ناس يا شعب، الاقتصاد الجزائري ليس مستعدا للبريكس، لازم نخدموا، هيا بنا هيا بنا. نقول له يا عام راني معاك يا المسؤول، نخدموا ان شاء الله. بصح باش تقول لي plan B ولا تقول لي خطه، علاش علاش علاش؟ الى متى نبقاو هكذا يا شعب؟ يخرج مسؤول قول يا مروك داوها لنا بالكواليس، الله راني معاك، هاي راني معاك، تروح ما حب وين تروح. بصح خلاص، الى متى هذه تاع ال bricolage وتخبي وتلعب هاك شغل ما كاين والو؟ الى متى؟ هذا هو برك ال message تاعي. ال message تاعي، انا نحب بلادي، بصح الطريقه اللي نحبها انا بلادي واللي تحبها انت ماشي كيف كيف. انا نحب بلادي، نحبها في العلالي. انت يا بلادك تحبها، انت تحب الجزائر بايه؟ واش قالوا؟ ايه واش قالوا في الجرنان؟ ايه هذيك هي قانون سيادي، ايه خطابي، حشينا على الامريكان، حشينا على الروس، فهمت؟ اذا الحب تاعنا ماشي كيف كيف هكذا. هذا واش حبيت نقول، ولا غلطنا معاكم سامحونا، وان شاء الله الجزائر دائما نشوفوها في العلالي بالخدمه، ماشي غير بالهضره وبالقوه وفي الفيسبوك وكاع. السلام عليكم. ها هو غدوه الاعلان صافي. ها انا جاي نبارك لهم. انا والله ما على بالي، ما نسناش كاع ديك الورقه هذيك. انا جاي نبارك لخوتي المغاربه، عادي normal. الف مليون تريليون مبروك عليكم كاس افريقيا، والسلام عليكم. ومن هذا المنبر ما كاش اللي غادي يوقف من جهتكم. كاس افريقيا لقجع خطط لها باش تكون احسن كاس افريقيا على مر التاريخ، وعنده مقومات باش يديها في بلادو سهل مهل. علاش غادي تلعب قدام 70,000 متفرج، 80,000 متفرج، وانت راك عارف الميادين، ملعب مطرطق، ارضيه مطرطقه، ما خصك غير ترميها في الشبكه. ابي سالات الحفله ديالكم، وما كانش اللي يعاود ويجي يقول لك كولاسه وعوساسه كيما صرات لنا حنا. قال لا كولاسه لا والو، عندك اخويا انت تدخل لداخل وكولس ودير مؤامره، فهمتوا؟ وكاين ناس اللي غادي يبدلوا الهضره ديالهم غدوه، après-demain يبدلوا، يقول لك لا المغرب، ويبقاو يتحيلوا. خويا المغرب ما عندوش مشكل حتى مع واحد، نقولها لك، بغيت هو روح تفرج كرة، ولكن كاين ناس اللي هذوك اللي راهم ما نجيش نكمل لكم. المهم نتوما راكم عارفين، كملوا مراتكم. Mais راه بنادم يمشي يشجع normal، وخليكم بالفتنه وخليكم بالشعارات الخاويه وخليكم بالمواقع. غادي تمشي للواقع وتشوف حوايج اخرين، تمشي للواقع تحضر لهاد كاس افريقيا، غتقول اودي واش حنا اللي كنا نشوفوا في هاد الناس هادو، هاد الشوفه العيانه، انا نحسبها عيانه. اش غادي نقول لكم؟ عينا ما نقول لكم ودي وليو الرشد ديالكم، خليونا بالفتنه، خليونا بالفاتح. ها حنا وصلنا درك بالله غادي تنظم la Coupe d'Afrique قدامك، تمشي ما تمشيش، تقعد ما تقعدش، كيفاش غادي دير؟ هذه هي المشكله. ايوا نقول لهم انا خليونا من الفتنه، سواء غادي ننظموها حنا ويجيو هما عاود يبقاو هما مشكله، سواء ينظموها حتى هما عندهم الناس، عاود الناس ما صالحينش. يعني ما كاين واحد الفئه في المغرب حتى هي لا حول ولا قوه الا بالله، ما نقولوا كل شيء، ولكن درك حنا اللي كنا سباقين العيب وحنا اللي درنا وحنا وحنا وحنا، درك كيفاش غادي نديروا باش نسلكوا هذا الحرير؟ ها هو المشكل. المهم خاوتي تهلاو في راسكم، والف مبروك على خوتنا المغاربه، والف مبروك على فوزي القجع، وان شاء الله تكون كاس افريقيا في الطراز العالي. السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله. مبروك لخوتي المغاربة بالتنظيم كاس افريقيا. والله راكم رجال خوتي، والله راكم رجال. على بالكم في شمال افريقيا شكون راهو يشتغل مليح؟ يا خويا موريتانيا راهم نايمين، في تونس اخويا راهم عندهم قيس سعيد يعطيهم في الشعر، وفي الجزائر اخوتي عندهم مشكل في العدس واللوبيا فقط. يعني بعيد عليهم كاس افريقيا ولا تنظيم كاس العالم ولا تنظيم كاس النسوي. اما في ليبيا خاوتنا هادوك ربي معاهم، والله راه المروك هو اللي راه يشتغل في افريقيا وحده، كيما هذيك العائلة اللي راه فيها مرة تشتغل على خمس اولاد وراجل راهو ما يشتغلش، هي مسكينه اللي تضلت يعني تشقى وتجيب دراهم وطيب. هو نفس الشيء المروك في شمال افريقيا هو اللي يشتغل لوحده، هو اللي يبين شمال افريقيا، هو اللي يظهر افريقيا للعالم. والله ما شاء الله عليكم خوتي، ربي شفنا بلي الجزائر ما كاش Coupe d'Afrique، ما تنظم ما والو. نحات الملف تاعها. ما فهمتش انا هذه، هذا كاع باش يخدموها المروك ولا شنو؟ لا لا، الجزائر دوك نفهمك. شوف ال politique واعرة والجزائر واعرة على ال politique. البنين والنيجر انسحبوا تاني من تنظيم كاس افريقيا 25، وبقات غير المروك، parce que الجزائر جاتها معلومة بلي المروك راح تنسحب، علاه؟ ما يكفيهاش الحال على جال الزلزلة، ولازم لها دراهم كبار ولازم لها وقت، فاهم؟ اه فهمت. فهمت، كانت المروك راح تنسحب، هاي الجزائر انسحبت. contre خطه هذه. خطه. هذه خطه B. المروك وحدها. تحصل بها. يا ربي يسهل عليهم. الله يعاونهم. ربي يعاونهم في الزلزال. الجزائر كبيرة على افريقيا يا شريك. كبيرة عليهم كاع. الجزائر هي افريقيا. شو الرجال خدمنا لهم les stades براقي وخدمنا لهم تيزي وزو. عنابه. كاين les stades في افريقيا كيما تاعنا. شنو؟ يجي من بعد واحد كيما واحد مروكي شادي. اه، حنا لازم ينحونا يحطونا في l'Europe، حنا القارة الجزائرية ينحوها ويديروها في l'Europe. يحبوش رجال ناصر، ما يحبوش. والله ما يحبوا رجال. المهم السلام عليكم، انا عطيت لكم المعلومه. 1.5 مليون شاهد. باصي بها المروك وما يقدر. أنا كجزائري أبارك للشعب المغربي على تنظيم كأس إفريقيا سنة 2025. احنا رانا خاوة عند ربي، وحنا جزائريين رانا جايين لكم واحد 50,000 ولا 60,000 مشجع، ورانا خاوة عند ربي ونحبوكم ترحبوا بينا، parce que المغرب فيها الرجال. راني نهضر على الرجال، وكاين اللي يكرهوا الجزائريين، الله غالب، même حنا كاين اللي يحبكم كاين اللي يكرهكم، ورانا خاوة عند ربي، وكرة القدم هي اللي راح تجمعنا ان شاء الله، ونديروا فيديوهات شابين ثم وخاوة خاوة، وندوها من عندكم ان شاء الله. يعني وريجستروا الفيديو هذا وندوها من عندكم ان شاء الله، ونرفدوها من ثم وتفرحوا معنا ان شاء الله. Bon، هذا العام خرجنا صحراء، لا بريكس لا ستاربكس لا الكان، خرجنا zéro. معليش، الدعوة راها مقوده pour le moment، كل شيء ما قدروا ننظموا والو et tout. المهم راه داتها المغرب، normalement راه داتها المغرب وراح تنظم الكان. ال problème les supporters، الدعوة راه مهروده بين الجزائر والمغرب، مانيش عارف كيفاش راح يديروا les supporters، راح ما يخليهم يروحوا ما يخليهمش، مانيش عارف كيف. المهم غير ما تعاودوا لناش affaire تاع ام درمان والقاهره، و le but c'est que l'équipe nationale تروح تما للمغرب وتدي la Coupe d'Afrique، تجيب la coupe من المغرب، ومشي politique، مشي affaire politique، affaire sport، affaire voilà classico، affaire voilà، نديوها من تما ان شاء الله ونجيبوها للجزائر. عدلوا الامكانيات لاستضافة كاس العالم وليس فقط كاس افريقيا. الشعب المغربي تنظيم كأس أمم إفريقيا في 2025، ومبروك للشعب الجزائري افتتاح نقطة جديدة لبيع العدس واللوبيا.